السلام عليكم. اليوم بنتعلم الفرق بين وآن بطريقة تخليك ما تنساهم. تخيل قدامك كتاب واحد وتبغى تقول كتاب. بالإنجليزي ما نقول فقط book، نقول a book. طيب لو قدامك تفاحة نقول an apple. لاحظ، مرة استخدمنا ومرة آن. ليش؟ هذا اللي بنفهمها الآن. كرر بصوتك. A book. An apple. ممتاز. نبدأ ب A. نستخدم A قبل كلمة تبدأ بصوت ساكن. مثال: A car سيارة. A teacher معلم. A house منزل. A phone هاتف. الحين دورك. كيف تقول كتاب؟ فكر. الإجابة A book. وكيف تقول طالب؟ الإجابة A student. ممتاز. إذا بداية الكلمة صوتها ساكن غالبا نستخدم A. الحين an. نستخدم an قبل كلمة تبدأ بصوت متحرك. مثل an apple تفاحة. an egg بيضة. an orange برتقالة. an umbrella مظلة. الحين كيف تقول فكرة؟ كلمة idea تبدأ بصوت متحرك. فكر. الإجابة an idea. كررها بصوتك. an idea. ممتاز. وهنا أهم نقطة في الدرس، ما ننظر للحرف فقط، نسمع الصوت. مثال كلمة hour تبدأ بحرف H، لكن H ما ننطقها، والكلمة تبدأ بصوت vowel، لذلك نقول an hour. لكن كلمة university تبدأ بحرف U، ومع ذلك نطقها يبدأ بصوت U، لذلك نقول a university. ركز، المهم هو الصوت مو شكل أول حرف. طيب لو فيه صفة قبل الاسم، نفس القاعدة، ننظر للكلمة اللي تجي مباشرة بعد A أو an. نقول a big house منزل كبير، لأن big تبدأ بصوت ساكن. ونقول an old house منزل قديم، لأن old تبدأ بصوت متحرك. الحين كيف تقول سيارة قديمة؟ فكر. الإجابة an old car. وكيف تقول سيارة جديدة؟ a new car. ممتاز. خلنا نختبرك بسرعة. أنا بعطيك كلمة وانت اختار A أو an. أوقف المقطع قبل الإجابة. أول كلمة cat. الإجابة a cat. ثاني كلمة orange. الإجابة an orange. ثالث كلمة student. الإجابة a student. رابع كلمة apple. الإجابة an apple. خامس كلمة house. الإجابة a house. إذا جاوبتها كلها صح فأنت فهمت القاعدة. الحين انتبه، الخطأ مشهور عند المبتدئين. إذا قلت أنا طالب ما نقول I am student، نقول I am a student. ولو قلت هي معلمة نقول she is a teacher. ولو قلت عندي سيارة نقول I have a car، لأننا نتكلم عن شيء واحد يمكن عده. لكن مع كلمة مثل water ما نقول a water في الاستخدام العادي، نقول I want water. الحين آخر تحدي، اسمع وحاول تختار قبل ما أقول الإجابة. أنا عندي كتاب. I have a book. هي تأكل تفاحة. She eats an apple. هو معلم. He is a teacher. أحتاج ساعة. I need an hour. أنا أدرس في جامعة. I study at a university. ممتاز. تذكرها بهذه الطريقة: A قبل الصوت الساكن، وآن قبل الصوت المتحرك،
والأهم دائما هو الصوت. الحين ارجع لأول الفيديو وجرب تجاوب قبل ما تسمع الإجابات. الحين انتبه، في 5 حروف نسميها الحروف المتحركة A E I O U، وغالبا إذا بدأت الكلمة بصوت واحد منها نستخدم an، مثل an apple، an egg، an idea، an orange، an umbrella. لكن مو كل كلمة تبدأ بهذه الحروف تاخذ an. مثال university تبدأ بحرف U لكن نطقها يبدأ بصوت U، لذلك نقول a university. وكلمة user نقول a user. وفي الجهة الثانية كلمة hour تبدأ بحرف H لكن H ما تنطق فنقول an hour. إذا لا تحفظ الحرف، اسمع أول صوت في الكلمة.